امال، عمري 35 عام، ساكنة في كازا، وبغيت نخدم. قلبت على خدمه، كنت خدامه déjà وجلست congé في رمضان. فاش بغيت نرجع في العيد عيطت لل patron، قلت ليه واش غنبداو الخدمة غدا؟ قال لي لا، صافي ما كايناش دابا الخدمة pour l'instant، تتحرك الخدمة ونعيط لك. بقيت كنتسنى غيعيط، عيط ما عيطش ليا. صافي تلاقيت مع واحد صاحبتي، قالت لي واش تمشي لبرا تخدمي في la coiffe، انت déjà عندك ديبلوم وهادي. قلت لها اه. لقاتني بواحد السمساره، هي ساكنة في الولفه ولكن تلاقينا في واحد الدار في المعارف. قالت لي جي عندي. مشيت عندها مع ديك الجوج ديال النهار. مشيت تما لقيت جوج سواعده وشي ربعه تاع الدريات. وحده كانت غتسافر داك النهار مع 5 الصباح، وشي دريات يلاه كانوا غاديين معايا باش يديروا التحليله وداك الشيء. صافي قالت لي ال domaine ديالك؟ قلت لها انا la coiffe. قالت لي واش عندك ال permis؟ قلت لها عندي. قالت لي حيت لا كان عندك ال permis راه تما كاين فاش غتكونوا خدامين تبداي توصلي الدريات في الليل، تكونوا كتجيو معطلين وهادي تبداي توصليهم وغيخلصوك. قلت لها مزيانه. قالت لي تقدري ديري حمام مغربي للسعودية تما وداكشي؟ قلت لها اه. قالت لي غتكون عندك 1000 درهم في السيده. قلت لها ماشي مشكل. قالت لي في la coiffe كتوصل حتى ل 5000 و 5700، 5000 على حسب الشهر. قلت لها مزيانه، مغربية و1000 درهم حمام مغربي للوحده، وعاد لو وصلتي الدريات كتجيك ديك 100 درهم للوحده، بحال هكا 150 درهم. صافي قلت لها ماشي مشكل. قالت لي غدا سيري جيبي ليا ورقة ديال حسن السيرة والسلوك، ومنين تمشي جيبي ال reçu باش تمشي معنا ديري التحليله في الرباط. قلت لها صافي. صافي فاش كنت خارجه قالت لي عندك تخوي بيا؟ قلت لها لا، انا اصلا محتاجه الخدمة وواقفه على الخدمة وعندي مسؤولية وعندي ظروف وهذه خاصني ضروري نخدم. قالت لي مهم غدا التحليله. قلت لها انا ما عنديش فلوس باش ندير التحليله دابا، راه حيت انا جالسة من الخدمة ما عنديش فلوس وهذه. قالت لي صافي ماشي مشكل، حتى تمشي تماكين وبيني وبينك صيفطي ليا. المهم هو déjà هو كيدير التحليله فابور، ولكن هي بغات تاخذ من عندي الفلوس. قلت لها انا راه ما عنديش، انا اصلا كنخدم هنا، كنخدم كاع الا خدمت كنخدم 2500 كنخدم، ولكن ما كتفوتش 2500 درهم مغربية. ما بقاتش، لان كلشي ولا الليزر ما بقاتش la cire، ولا الكيراتين ما بقاش الترطيب، يعني الا درتي الكيراتين ما تعاوديش ديرها حتى على 6 شهور، 4 شهور، يعني مابقاش ديك الخدمة بزاف. هادوك السواعده هم جايين باش يديو الدريات يخدموا عندهم، كاينين عاملات منزليات، كاينين ممرضات، كاين مربيات، كاين هضرت مع واحد هو اللي بدا كيسولني شنو عندك ال domaine وهادي. بقيت هي كتسولني وانا كنجاوب وكيشوف فيا. قال لي صافي كتباني ظريفة وهادي وباغا تخدمي. قلت لي انا باغا نخدم ومحتاجة الخدمة. صافي فاش قال لي صايبي الورقة ديال حسن السيرة والسلوك، صافي مشيت صايبتها الغد ليه 8:30، مشيت 9 عيطت لها قلت لها فين؟ قالت لي انا جاية من الولفه. قلت لها على انت ما ساكناش في المعارف؟ قالت لي لا، هذيك راه غير كنكريها اليوم، انا ساكنة في الولفه. صافي قلت لها المهم تدخلي انت للدار عاد ندخل انا، يعني ماشي نسبقك. قالت لي صافي انا راه 9:30 نكون تماكي. بقيت كنتسنى فيها.